السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله غادي نعرفو كيفاش تخدمو على جيستيون ديال الكونت ديريكتور. الديريكتور يعني اللوغين والمود باس ديالو راه كيكونو داخل في السيستم. ملي كنفتحو الانترفاس ديالنا هي هادي، كنديرو كونيكسيون، نكتبو اللوغين والمود باس نديرو كونيكسيون. ملي كنديرو كونيكسيون كتافيش لنا هاد الانترفاس، هاد الباج داكوي يعني كتافيشا عند جميع الاتيليزاتور اللي كيدخلوا للسيستم، كلهم كتافيش عندهم نفس الانترفاس. هذه باج داكوي. قبل ما ننسى، بالنسبه الا كان عندكم شي تساؤلات او اقتراحات تركوهم في التعاليق وغادي نجاوبكم عليهم، والاقتراحات ناخذهم بعين الاعتبار ان شاء الله. بالنسبه قلنا باج داكوي كتافيش عند جميع الاتيليزاتور. هاد البارتي خاصه بالديريكتور، يعني هو اللي حنا كنكون داخلين به، هي هادي. هو كيعطينا سميه ديال الاتيليزاتور اللي كاين عندنا ديريكتور. اللي منين اللي عنده كاين عنده انفورماسيون اي ميساج، يعني جيستيون ديال الانفورماسيون اي ميساج. عنده البلانين كونجي، عنده بلانين ريزيرفاسيون، وعنده الايطا والرابور ديال روسيت ديبونس، يعني داك لي فاكتور ديالهم وداك ستاتيستيك. مثلا الميساج، دابا الميساج اللي كيتافيش هنا الطريقه كيفاش كنخدمو عليه بحال هكا. انفورماسيون، هذا هو الميساج اللي كاين عندنا حاليا مافيشي في الباج داكوي، افيشاج وي. هذه هي الليست، يعني الباج برينسيبال ديال جيستيون ديال انفورماسيون اي ميساج. انا اجوتي واحد ان تكست، كتكليكي على بليس تكتب التكست ديالك سواء بالعربيه سواء بالفرنسيه. مثلا بغينا يتافيشا مباشره مني اونغوجيستري وتافيش عندنا في السيستم، كنديرو وي بحال هكا. اونغوجيستري هنا عندنا ولات وي. الا مشينا للباج داكوي غادي نلقاو عندنا تسجل، هو هذا. ها الاولاني، ها الميساج الثاني. الا بغينا نعاودو مثلا نغيرو نحيد دوك الاولاني ما يبقاش يبان عندنا، كنمشيو لموديفي، يعني درنا اجوتي موديفي، هي هادي. كتكليكي ندير نو، سوفغاردي، كيبقى عندنا هنا في السيستم، ولكن ما غاديش يتافيشا في الباج داكوي. الباج داكوي غتولي بهاد الشكل. بغينا نرجعو ليها بحال هكايا، كتمشي تكليكي في المنيو تختار انفورماسيون اي ميساج، كيديك الباج برينسيبال ليست ديالهم. يكون عندك جوج ديال لي ليان، يعني جوج ديال الميساجات. كاين عندنا باج وحده، كاين عندنا هنا ديتاي سيبريمي. ديتاي كتعطينا الديتاي ديال الميساج ديالنا، مثلا نشوفو واضح في الكتابه ديالو كيفاش كيبان لينا. بغينا نرجعو للغوتور اللي كنديرو عليه، بغينا نعدلو الميساج كنعدلوه من موديفي. مثلا نغيرو شي كتابه هنا ولا شي حاجه كنغيروها بموديفي، كدير هكا كتعدل التكست اللي بغيتي. مثلا بحال هكا، وبغينا يتافيشا نديرو سوفغاردي باج داكوي. هو هذا هو التعديل اللي كنا زدنا بهذا الشكل. دابا بالنسبه لسيبريمي، سيبريمي كتخش سيبريمي الميساج، كتكليك على سيبريمي الميساج كونفيرماسيون، بغيتي تسيبريمي وي سيبريمي. نمشيو للباج داكوي ما غاديش نلقاو عندنا داك الميساج بقى، يعني نرجعو لهادي. مثلا الفلتراج، كان عندك بزاف ديال لي ميساج هنا وبغيتي تروشيرشي على شي موكلي في هداك الميساج، كتكتب التكست اللي بغيتي هنا وكتافيشي تروشيرشي عليه. مثلا بحال الروشيرش على دوبل ما لقاهاش كاينه، بغينا نرجعو للصفحه الرئيسيه كنديرو اوتو على ليست. بالنسبه للجيستيون بلانين كونجي، بلانين كونجي عندي الديريكتور عنده الغول ديال اطلاع، يعني غير كيدير كونسلطاسيون. مثلا شكون الناس اللي خارجين كونجي، شكون اللي خارجين، يعني نعرفو شكون اللي باقيين، شكون اللي رومبلاسون ديال شي واحد. مثلا بحال هكا عندنا من نهار 25 حتى نهار 30 كاين كونجي ديال فاطمي احمد شيف د ريسيبسيون.
بحال هكا. كتعطيك المعلومات، كتكليك على الياه على الكتابة فين كاينة عندنا في الكالندريي، كيعطيك المعلومات ديال الشخص، المدة اللي خارج كونجي، تيب د كونجي يعني اشنو مثلا كونجي انيوال، كونجي مثلا مالادي ولا ريزون فاميليال ولا شي حاجة بحال هكايا، النون دو بلاصون شكون هو اللي غيرومبلاسيه والفونكسيون ديالو. مثلا هذا حتى هو نفس الشكل، كتكليكي كيعطيك الديتاي ديال الشخص اللي كونجي مع شكون اللي رومبلاسا مع المدة ديال الغياب. هذه هي الكالندري اللي خاصة بالكونجي. مثلا تافيشي بار سومان، مثلا بار جور، اجوندا، مثلا بار موا. هنا كديبلاصا اونتر لي جور مثلا بحال هكايا، هكا مثلا. كاين هذا مثلا كتكليك على اوجوردوي كيعطيك النهار بالضبط اللي نتا فيه. مثلا بار موا يعني كيعطيك الموا كامل اللي حنا فيه حاليا. بالنسبة للجيستيون ديال بلانين د ريزيرفاسيون، يعني نفس الطريقة ديال بلانين كليو، كاين عندنا كالندريي كتبين لنا لي ريزيرفاسيون اللي دارو كاملين كيكونوا مسجلين عندنا في هاد الكالندري. يعني الديريكتور عنده الحق الاطلاع على لي ريزيرفاسيون، كيبان ليه لي ريزيرفاسيون والنوع ديالهم وكل وحدة الإيطاب ديالها فين واصلة. مثلا بحال هاد اللي بالأخضر كتعني تيرميني، يعني راه الشخص اللي دار ريزيرفاسيون دار ريزيرفاسيون حدد لي شومبر اللي باغي، خلص الفاكتور، كل هاد الإجراءات دازو، يعني كتكون تيرميني، يعني كتحسب ريزيرفاسيون تيرميني. مثلا فاليدي كتعني راه الشخص دار الفاليداسيون ديال الريزيرفاسيون ديالو، يعني دار واحد ريزيرفاسيون جا حضر دخل الشومبر ديالو يعني راه فاليدي. اونكور كتكون بالنسبة للريزيرفاسيون المستقبليين او الاشخاص اللي باقيين ما جاوش عندنا كونفيرماو ريزيرفاسيون ديالهم. كاينه اني لي اكسبيري يعني اللي فات من الوقت ما جاش الشخص، مثلا اما لغاها يعني لغا الشخص ريزيرفاسيون ديالو او لا ما جاش. الا ما جاش كنلغيوها حنايا، كنشوفو في السيستم عندنا هنا يعني كيلغيها شاف د ريسيبسيون. شاف د ريسيبسيون كيلغي ريزيرفاسيون اللي كتكون محجوجه ما جاش الشخص اللي دار ريزيرفاسيون كنلغيوه. هادو هما النواع ديالها. الكالندري حتى هي نفس الشكل، مثلا كتبغي طالع على ريزيرفاسيون مثلا بحال هادي، دوكا ريزيرفاسيون شومبر شحال من شومبر واحد، المدة، السمية ديال المعلومات على الشخص اللي دار ريزيرفاسيون وليطا ديال ريزيرفاسيون. كيبقى لنا تريزوري يعني غوسيت ديبونس ايطا درابور، كنكليكيو عليها كيعطينا لي غوسيت و لي ديبونس. لي غوسيت راه بطبيعة الحال هما لي ريزيرفاسيون و كونسوماسيون اللي دارو فواحد البيريود معينة. مثلا هنا ممحدينش لا دات، يعني كيعطينا التوتاليتي اللي داخله السيستم كيافيشي لنا ديالهم بلي دات. يعني عندنا 4 ديال لي ريزيرفاسيون، عندنا هاد التوتال ديال المونطو اللي دخل منهم، يعني ريزيرفاسيون كونسوماسيون كل وحده الديتاي ديالها. يعني نعرفو مثلا هاد بغينا نامبريميو واحد ريزيرفاسيون نشوفو الفاكتور ديالها، كنكليكيو على هاد البوطون امبريمي اللي بالازرق. هنا بحال هكايا غادي يعطينا الفيشي بي دي اف ديال الفاكتور ديالنا. شوفنا الداتا ديالها هي ايغيغلي، هاد المونطو اللي فيها جميع داك المعلومات كتكون مسجلة عندنا. بالنسبة لبغينا ليطا ديالهم كاملين كنديرو غوسيت امبريمي لي غوسيت، كتافيشاو عندنا كاملين ليست دي غوسيت هما التيب ديالهم ريزيرفاسيون ولا كونسوماسيون، كل وحده المونطو ديالها والدات اللي دات فيه الفاكتور، ليطا ديال الفاكتوراسيون والمونطون طوطال. بطبيعة الحال كاين عندنا الديبونس حتى همايا مثلا كونسومابل دو سوان، ها الفاكتور ديالو مثلا هادو الفاكتور يعني يكون دخلناهم للسيستم. يعني مثلا درنا واحد
ديبونس غادي ندخلو الفاكتور كنسكانيو وندخلو السيستم كتولي عندنا هنا بحال ما كانش فاكتور ما كتكونش عندنا هاد البوطون اللي هنايا ديبونس هي ليطا ليست ديالهم كاملين كنتيريوها بهاد الشكل هنايا هي هادي كتعطينا الليست ديال لي ديبونس امتى الدات ديالها وامتى دارت عندنا في السيستم والمونطون ديالها هادو معلومات كاملين كيتسجلوا عندنا كيكون عندنا لي ستاتيستيك مثلا غوستيت كونتر ديبونس مثلا في هاد البيريود يعني دابا ما حددناش حنا البيريود كيعطينا اون جينيرال داكشي اللي كامل في السيستم كيقول لك مثلا شحال ديال الغوستيت شحال ديبونس مثلا الغوستيت باغ موا هي هادي كتيري الايطا ديالها هكا مثلا في اني 2020 الموا 6 شحال ديال الروسيت مثلا ديبونس نفس الشكل هي هادي كاين عندنا روسيت بار تيب يعني واش ريزيرفاسيون و كونسوماسيون كل وحدين كيتكونوا معزولين بوحدهم الكونسوماسيون شحال الريزيرفاسيون شحال مثلا ديبونس بار تيب الا كانوا عندنا مثلا على حسب ما حددناش التاريخ يعني غيجمعنا لي فاكتور كاملين ديال الانترنت كاملين الفاكتور ديال الكونسومابل سوان ديال الاوني او كلهم كيتحطوا مجموعين يعني مثلا نعرفوا في واحد البيريود شحال خلصنا تاع الانترنت شحال خلصنا تاع الضوء شحال خلصنا ديال هادي كل حاجه كتكون مكتوبه عندنا مثلا غنديروا واحد الفلتراج نديروا مثلا من نهار 18 حتى نهار 27 اليوم نديرو روشيرش بحال هكا يخرج لنا لي روسيت ديال هاد البيريود هما و ديبونس اللي كاينه عندنا حتى قبل كان عندنا 3 بقاو عندنا غير وحده كونسومابل سوان الاخرين يعني خارج هاد البيريود هنا كيحدد لك التاريخ كيقول لك مثلا روسيت كونتر ديبونس في هاد البيريود دات ديبي دات فان حتى في نفس الشكل في هاد لي زيتاب باغ موا ديال روسيت ديال ديبونس ديال روسيت بار تيب ديبونس بار تيب يعني كيحدد لك يعطيك بالبيريود يعني بيريودكمون مثلا تقدر دير شهر تقدر دير 15 يوم تقدر دير عام كلهم هادو ممكن تخدم عليهم يعني لي ستاتيستيك كيكونوا جلوبال وكيكونوا فيلتري بار بواحد البيريود محدده ملي كنبغيو نرجعو للجلوبال كنديرو اوتو على ليست صافي كيفيش لنا الديبونس ديالنا كاملين والغوسيت كاملين ولي ستاتيستيك ديالهم جلوبال الا كان عندكم شي اقتراح ولا تساؤلات ديروهم في التعاليق وغادي تلقاو في الديسكريبسيون ديال هذا الفيديو مقسم على لي شابيتر مثلا شابيتر ديال جيستيون ديال الانفورماسيون شابيتر ديال بلانين كونجي شابيتر ديال بلانين دو ريزيرفاسيون شابيتر ديال لي رابور اي لي زيتا ديال لو روسيت ديبونس. السلام عليكم.